بسم الله ما شاء الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أصدقائي صديقاتي. كنجدد الشكر ديالي لكم على الدعم ديالكم ليا، وكنشكركم بزاف وبارك الله فيكم وتبارك الله عليكم أصدقاء خبيرة الأعشاب ملكة. الوصفة ديال اليوم وصفة بسيطة وبسيطة جدا وكلشي الناس محتاجينها في الدار. الوصفة اليوم كتهضر على الكحة أو السعال، الكحة الناشفة ولا الكحة العادية. نظن في هذا الفصل بعدا بالخصوص كنعانيو منها بزاف، كبار وصغار. والوصفة عندنا في الدار موجودة والمكونات ديالها بساط، ويمكن اي واحد يديرها واخا واحد صغير. بالاخص الاطفال الصغار هما اللي كمساكين كيعانيو من هذا المشكل نتاع الكحة. انا عاونكم اليوم بواحد الوصفة بسيطة وموجودة عندكم ديما في الدار. بسم الله نبداو الوصفة. الوصفة كتبدي بالبصل الأحمر. هانتوما راني منقياه باش يبان لكم أحمر. البصل الأحمر يعني نجيب واحد البصلة وغادي نحكوها مزيان ونخليوها تطلق داك الماء ديالها. هانتوما الماء ديالها كيف رجعت طالقة. شفتوا الماء ديال ماء البصل. ونحتاجو معنا واحد الليمونه، واحد الحامضه، ها هي. اذا هما المكونات عندنا موجودين، البصل الاحمر والليمون. نحيدو هاد البصله لهنا، غنجيبو الصفايه وغنكبو هاد البصل اللي حكيناه ونحاولوا اننا نعصروه. هانتوما نعصروه مزيان مزيان مزيان. هانتوما هو عندنا ماء البصل موجود. ماء البصل فتاك لامراض الصدر وامراض الكحه اللي كيكونوا عندنا في هذا الموسم بزاف، كيأثروا على الدراري الصغار وعلى الكبار حتى هما. كنضيفوا ليه عصير ليمون. هانتوما نزيدو النص الاخر نتاع الليمونه تاع الحامضه. او عندنا موجود. نجيبو المكون الرئيسي. المكون الرئيسي وهو عرق السوس. ها هو عرق السوس. عرق السوس نجيبوه ونطحنوه او ندقوه بالمهراز او نديروهم صغيورين عواد ونديروهم في الطحانه. فاش غادي نطحنو غادي يعطيو لنا هاد الغبره. هاهي. وعنده مذاق زوين. غنسم لكم البصله وهو في نفس الوقت ملين للقصبه الهوائيه، كيمحيد كاع امراض القصبه الهوائيه، امراض الصدر، امراض الكحه، امراض الزكام. كيساعد على جميع الامراض نتاع البرد. غنجيبوا واحد المعلقه، نحاولوا نعمروها مزيان ونضيفوه الماء البصل والليمون ونخلطوه مزيان مزيان. هانتوما من بعد ما نخلطو مزيان، هانتوما ماء البصل، ليمونه محكوكه معصوره، وعرق السوس مطحون. اللي ما عندوش عرق السوس مطحون يمكن له يعوضه بالعسل الحر، حتى العسل الحر فتاك الامراض الصدر. هانتوما الخليط ديالنا نخلطوه مزيان باش يتمزجوا بيناتهم. بالاخص ناخذوا 2 معالق قبل النوم.
نحاولوا ندهنوا العنق والصدر ديالنا بشويه زيت الزيتون كملين خارجي، وهذا نشربوه 2 معالق قبل النوم. والعشيه الا كان الانسان دار واحد الكويشه وورك، يمكن له عاوتاني ياخذ واحد المعلقه او 2 ديال المعالق. هيا الوصفه ديالنا موجوده وفتاكه لامراض الصدر وامراض الكحه وامراض الربو. فيها البصل فتاك امراض الصدر، عرق السوس فتاك، الليمون فوائد ديالو عظيمه لامراض البرد. ان شاء الله بالمنفعه للجميع. نجيو للوصفه الزوجه. الوصفه الزوجه غادي يكون عندنا الحليب، الحليب نفيضوه، ها هو عندنا الحليب فايض. نجيب واحد الفنجان، الا كان واحد صغير يمكن لكم تصغروا الفنجان، والا كان واحد كبير يمكن لكم تكبروا الفنجان. عندنا هنا هذا القرنفل مطحون، القرنفل مطحون. القرنفل هو هذا، هو عود نوار. نجيبو الحليب ديالنا فايض ونجيبو القرنفل عود النوار، ها هو حبوب، حنا نجيبوه ونطحنوه، ها هو عندنا موجود مطحون. الا كان الدري صغير نديرو غير على راس المعلقه بحال هكا، والا كان واحد كبير يمكن له يدير قيمه نص معلقه كبيره. نضيفوها لداك الحليب. نزيدو معنا المكون الثاني اساسي لامراض البرد، امراض الشتاء كيف ما كانت، وهو القرنفل. المكون الثاني من بعد القرنفل وهو الخرقوم. بعد ما درنا الحليب ديالنا ودرنا في وسطه الخرقوم ودرنا في وسطه القرنفل مطحون، نحركو مزيان باش يتجانسوا هذاك الشيء، ويمكننا بسهوله نشربوه ما يبقاش معقد ولا معكل تما. نضيفو ليه الفاني. الفاني راه معروف عندنا في الكوزينه دائما باش كنديروا الحلويات ديالنا. نضيفوه اولا باش ينسم لنا الحليب، وثانيا حتى هو اولا باش ينسم الحليب، والثاني كيلين القصبه الهوائيه والعنق والصدر. ها انتم نحركوه مزيان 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 ونشربوه. اللي مريض بالصدر يمكن له يبدي بهذا الكاس الصباح، ويمكن له يديره في العشيه، ويمكن له يديره هكا مورا صلاه العشاء، ولا انه هو خص 3 المرات في النهار هاد المكون لامراض الصدر. وان شاء الله وبحول الله هاد الوصفه راها فتاكه، وغير ديروها واحد الاسبوع تحسوا براسكم نزلت البرد كيف ما كانت مشات عليكم، منها الزكام، منها الكحه، منها الصدر ناشف، من هذاك اللي كيبقى اللعاب في الفم ديالنا ناشف. يعني راها مفيده ومفيده جدا، وهي واخا حنا ماشي مرض يمكننا نديروها لانها كتعاوننا باش ما نتصابوش بهاد الامراض اللي راها منتشره اليوم. والحمد لله على انني حاولت نفعكم بهاد الوصفه سهله. الوصفه ديالنا قلنا تتكون من 2 تاع الوصفات. الوصفه الاولى وهي البصل الاحمر وعرق السوس والليم الحامض. هذه ضروري قبل النوم، 2 معلقات حتى 3 المعلقات. واللي جاتو بارده يمكن له يسخنها، في الميكرو او يديرها في واحد الكاسرونه صغيره ويسخنها ويشرب قبل النوم 2. الا كان واحد صغير يمكن له 2 معلقات، الا كان واحد كبير يمكن له 3. والوصفه الثانيه وهي الحليب والخرقوم والقرنفل والفاني. هذه يمكن الانسان ياخذها 3 المرات في النهار حتى 2 المرات، هي على اساس وجبه وصافي ما كتضركمش. وان شاء الله الافاده تكون وصلتكم وفهمتوا المكونات ديالي
وما تعكزوش عليها، نوضوا رفعوا وليداتكم، حسن لكم الكناين والسيرويات وداكشي. حاجه في الدار حسن من حاجه غايبه. ونتمنى الشفاء العاجل لكل اللي راه مريض بهذا الكحه وامراض البرد وامراض الزكام وامراض هذا الشتاء اللي كتكون عندنا منتشره بزاف. وبارك الله فيكم أصدقائي صديقاتي مع خبيرة الأعشاب ملكة، بارك الله فيكم وشكرا لنا ولكم إن شاء الله.